تحية خالصة لكم، مرحبا بكم. غنمشيو مباشرة غادي نرحبوا بالأستاذ محمد أحليمي، أخصائي في التغذية. صباح الصحة والسلامة أستاذي ومرحبا بك. شكرا لك اختي سكينه، تحيه ليك وتحيه لفريق العمل وتحيه للمستمعين الكرام، وصباح الصحه والسلامه للجميع ان شاء الله. أحوال طيبة على خير. بارك الله فيك، شكرا. الله يطول عمرك. إذا أستاذ اليوم غنتكلموا على الأغذية المسيرة. الوغ حنا تنعرفوا بانه حنا كنتكلموا على ما عرفتش واش هاد لا ليزون اللي غندير صحيحه ولا لا، ولكن انا لاحظت بانه في الصيف كنتكلموا على المخللات وفي الشتاء كنتكلموا على المسيرات. نعم. اذا اكيد انه عندها شي ارتباط مع الفصل، خاصه انه في هذه الوقيته هذه كاين بعض الخضروات المعينه اللي كتكون دابا كنلقاو الناس كيصيروا مثلا الحامض، الزيتون، كيصيروا البسباس، كيصيروا الخيزو، تيصيروا الخيار. هاد الامور كلها كتقدر تصير دابا وكتبقى تستعمل كمقبلات ولا احيانا كنزوقوا بها الطبله كيف ما كنقولوا. ولكن انا كنتسائل على الفوائد الصحيه وعلاش الناس من قبل كانت كتصير الخضره. حنا ما كانتش ثلاجه، الناس كانت كتخلع وكانت كتصير وكانت كتخلل، ولكن اكيد كاين شي فائده غذائيه، حيت الناس بكري ما كانوش كيديروا شي حاجه غير هكا كعبثيه. هكاك تماما اختي سكينه. فعلا في اطار الحلقات فقط المستمعين يكونوا عارفين باللي في الاسابيع اللي دازت هضرنا على الثقافه الغذائيه وقلنا ان شاء الله غادي نرجعوا لها، من موراها هضرنا على العديد من الاعضاء. دابا ان شاء الله عاوتاني غادي هضرنا على العديد من الاعضاء باش كومسا كنوعوا في الحلقات باش لان بحال واحد البوكي ديال المعلومات باش هكا ناخذوا شويه شويه. وخاصه حنا كنعيشوا واحد الظرفيه دابا الان اللي ظرفيه زوينه عند بعض المناطق اللي هي الحمد لله طاحت الشتاء، مبروك على الجميع، العقبه ان شاء الله لباقي المدن. وهاد الشتاء اللي طاحت تغري بالموضوع ديال اليوم صراحه. ملي طاحت الشتاء تغري بهذه المواضيع هذه فعلا. الاعضاء ان شاء الله غادي نرجعوا لها باش نهضروا على باقي الاعضاء، لان باقي لنا اعضاء كثيره وكثيره بزاف. فهذا الاسبوع ان شاء الله نحاولوا نطرقوا لهذه المواضيع هذه. غادي نهضروا على الاغذيه المسيره، غنهضروا على التصبير لان كاين فرق بيناتهم. فعلا اختي سكينه شرتي لواحد المساله مهمه، هو اننا كنزوقوا بها الطبله وكنزوقوا بها حتى الصحه ديالنا، وهذه مساله مهمه بزاف. فانا غادي نرجع للوراء شويه. هو فقط غندفع المستمعين يخدموا شويه غير الخيال ديالهم، غير باش نعرفوا الاهميه ديال داكشي اللي داروا الناس القدامى. تخيلوا معايا، ما عندناش ثلاجه. انا ماشي ضد الثلاجه، الناس كيعرفوني، انا لست ضد الثلاجه ابدا. نعم، تقنيه زوينه رائعه حلتنا بزاف المشاكل، لكن ما فيها بس نديروا بوز ونرجعوا للوراء. تخيلوا كل ما كانتش الثلاجه، انت كانسان تخيل راسك عايش بالثلاجه. كاين اللي باقي اليوم عايش بلا ثلاجه، واخا شوفوا غير نمط الحياه ديالو، واش عايش وفي صحه جيده. شنو كانوا كيديروا الناس؟ لان الا جينا نشوفوا مجيء البشريه فوق هذا الكوكب ومجيء الثلاجه راه مشات عين. الثلاجه بالدارجه يلاه جات البارح. شنو كانوا كيديروا هاد الناس بلا ثلاجه؟ وهذه مساله مهمه بزاف. سي فغي الموضوع ديال اليوم هما تطرقوا له من باب الضروره، مي حنا ربما اصبح كماليات. والحاجه ملي كتولي عند الانسان كماليات كيبقى يقول واش نديرها ولا ما نديرهاش. اليوم غنهضروا باش نعرفوا الا درناها علاش، لان ربما نستهنوا بهم، ما يثقوا بيا من ارفع ما انجبت البشريه وهاد الاغذيه اللي غنهضروا عليهم اليوم. شوف، تقدر تكون عندك واحد القريعه صغيره فيها واحد الغذاء حنا المغاربه كنقولوا مسير. مسير جاي مصطلح دقيق، راه ماشي سهل. مسير شنو معنات مسير؟ من فعل صار يعني تحول، كان في واحد الحاله واصبح في حاله اخرى. فقلت انا تقدر تكون واحد القريعه صغيره ديال اغذيه مسيره. تقدر دير الجزر، تقدر دير اللفت، تقدر تدير بزاف الامور حنا نهضر عليها. تقدر يكون عندك اون طابل اللي فيها حتى 3 متر على 3 متر على متر، عامره بما لذ وطاب. هذيك الطبله كامله لن تعادل من حيث القيمه الغذائيه ديالها
هذيك الطريعه اللي عندك انت مخمره. دي مساله مهمه بزاف. عافاكم باش نتفقوا على المصطلحات. غذاء مخمر يعني هو المصير، كنهضروش على يعني لا لاكتو فيرمونطاسيون بالضبط. مي كنقولوا مخمر باش يعرفوا الناس ما عندهاش علاقه بالخمور. هذاك الشيء علاش غنهضروا على بان الفواكه لا تخمر. هذه قاعده عقلوا عليها، الفواكه لا تخمر، ما كتصيرش. ما عمرك تسمع هذا التفاح مصير ولا لا ابدا. علاش؟ لان كيتكون الكول. علاش سميتها مخمره؟ لسبب واحد، هي انها كدوز في واحد الميليو كنسميو حنا انايروبي، يعني في غياب الاكسجين فقط لا اقل ولا اكثر، باش نتفقوا على هذا المصطلح هذا. فالاغذيه المسيره، حنا غنمشيو في هذا المصطلح نهضروا على الاغذيه المسيره. الاغذيه المسيره هو نوع من الطبخ. علاش المغاربه قالوا مسير؟ انت مثلا ملي كتحط طاجين فيه الخضره، فيه اللحم ديال المعيز، فيه الجلبانه، فيه كيكون فحال وكيصبح فحال. حطيتيه فوق البوطه باقي ما طاب فحال، وما يطاب ولا فحال. انت شنو درتي؟ حولتي الحاله الفيزيائيه والكيميائيه ديال هذيك مجموعه من الاغذيه اللي كاينه في الطاجين من حاله لحاله، فانت صرت من واحد الحاله لواحد الحاله مصير. هكاك عاوتاني. غير الطبخ هذا فوق النار يسمى لا كويزين، الطبخ على النار. والطبخ مسير هذا هو نوع من الطبخ. لان شنو التعريف ديال الطبخ؟ هو تحويل الحاله الفيزيائيه والكيميائيه ديال واحد الماده غذائيه الى حاله اخرى قابله للهضم. هذا هو الطبخ، هذه هي لا كويسون. هذه على النار كتسمى لا كويزين، وهذه الطريقه كتسمى لا كويزين. باش عارفين باللي من قديم الزمان كان بعض المرات الانسان كيدوز، يعني حتى انا كاين حديث نبوي على ان امنا عائشه كتهضر على ان الرسول صلى الله عليه وسلم كان ان المنزل ديالو راه كدوز بعض المرات 40 يوم لا توقد فيه نار. علاش؟ ان كاين اغذيه اللي هي قويه جدا. فالاغذيه المسيره الاغذيه المسيره هضرت انا قلت هي تقنيه ديال الطبخ. راه هي الاخرى في النار سميتها لا كويزين، وهذه سميتها لا كويزين. فالناس هذه شحال كانوا داروها كضروره، لان اي باش نشيروا لواحد المساله وغادي نهضروا على التقنيات. الملح كماده حافظه ما جابتهاش شي شركه، ما جابهاش شي عالم، ما جابتهاش شي مؤسسه، جابتها البشريه. البشريه هي اللي اكتشفت ان الملح ماده كنصيروا بها. نتوما كتعرفوا كتصير ضروري خاصو يكون الملح. فكان هذا التصير هذا كنصيروا، وكان طرق التصبير يعني انا نهضر على يعني لي ميثود اللي هما انسيسترال اللي هما قدامين واخا. والتجفيف. اللحم ما كانوش كيحطوها في الثلاجه، كانوا يديروها قديد، كانوا يديروها يعني بالخليع. الشحمه ما عنده فين يحطوها، كانوا كيذوبوها ويديروها ويخليوها تبقى سنوات. اللي حنا شخصيا باقيين كنديروا هذه الطريقه. الشحمه ديال العيد راه كانوا الناس من بعد ان شاء الله راه كنت هضرت عليها ما فيها باس من بعد نعاودوا نهضروا عليها. الشحمه ديال العيد راه كانوا الناس كيذوبوها ويزيدوا لها شويه زيت الزيتون ويحطوها ويستعملوها في اي حاجه، يديروها في اللوبيا، يديروها في العدس، يديروها. هاد الاغذيه المصيره بالفرنسيه كيتسموا لي زاليمون لاكتو فيرمونتي. فيرمونتي علاش؟ ليه جايه من لا فيرمونطاسيون. لا فيرمونطاسيون انا قلت هي التخمر. والتخمر المقصود به هنايا ليس تكون الايثانول، انما في غياب اللي حنا كنسميوه اون ميليو انايروبي، يعني في غياب الاكسجين. داكشي اش كنزيدوا الماء واخا. فهاد لا لاكتو فيرمونطاسيون عرفناها في غياب الاكسجين. لاكتو هو تكون حمض اللاكتيك، وتكون واعطاء فرصه للبكتيريات اللبنيه. وهنا مربط الفرس. فتوضع في الماء. ثم كتعرفوا حاجه مسيره. انا غنعطي بعض الامثله، منها الزيتون، منها الحامض، منها بزاف ديال الامور. علاش الناس داروا الملحه؟ عارفين هما باللي الملح يبطل مفعول البكتيريات الغير المرغوب فيها. عقلوا عليها. شتي خذ خيزو خضر باقي ما مصيرش، هاي خيزو هكاك يقدر يكون فيه بكتيريات ضاره عديده. خذ خيزو مصير ناجح، هذه عقلوا عليها. قاعده كتقول
اي غذاء مصير تصير هو بنجاح لا توجد فيه بكتيريا ضاره، وهذا شيء عجيب جدا. يقدر يكون خيزو تشريه من السوق، شريه يكون عامر بالبكتيريات، هذا قاسو بيدو هذا قاسو بيدو اما خيزو مصير عندك في الدار بطريقه ناجحه فزيرو بكتيريات فيه، ضاره كنقول، مي فيه بكتيريات نافعه. فهاد البكتيريا اللبنيه او لي بكتيري لاكتيك اللي جات منهم لا لاكتوفيرمونطاسيون كتدعمنا البكتيريات النافعه. علاش؟ كتنفعنا وكتنفع راسها. حنا شنو كنديروا؟ كنحطوا لها يا الحامض يا اللفت يا المكور يا الشوفلور يا خيزو يا اللفت بالانواع ديالو. اش كدير هي؟ كتاخذ هذوك العناصر اللي بغات من هذاك الغذاء. لاحظوا الحامض بالسيار كيكون في الاول قاصح، من بعد كيرطب، هذاك طبخ. البكتيريات كتاخذ هذوك العناصر وكتعطينا هي منافع اللي غادي نهضر عليها بعد قليل ان شاء الله باذن الله. فمن اقدم التقنيات كانت عند البشريه، من اقدم التقنيات واللي الانسان بالملاحظه الدقيقه ديالو للغابه ومنظومه الغابه، لان الغابه نعم من تما جا الانسان هذه الطريقه، مشى واكتشف ودار هذه الطريقه. الجميل انك تعطيك امكانيات تقنيه مثلا وكتسهل عليك الحياه. مثال بسيط، تقدر تجي من العمل كتشتغل ما كاينش الغداء، عندك مثلا كنا هضرنا على السمك يعني الطون مصبر في الدار، تقدر تجبد طبيصل صغير ديال الطون مصبر وتجبد طبسير صغير ديال خيزو مصير وتجبد واحد طريف ديال حامضه مصيره وتجبد راه كاين كنديروا يعني قراعي بوكال كنديروا فيه، نقدروا نديروا فيه، انا غنهضر عليها، نديروا فيه اللفت، نديروا فيه الشوفلور، نديروا فيه بزاف يعني بحال الطاجين غير الاخر في الطاجين وهذا في القرعه، ونحطوه نخويوه وناخذوه وكنكونوا خدينا وجبه غداء من اروع ما يمكن ياخذ الانسان على وجه الارض. وانا قلت لكم راه هاد الطبيصلات صغارين يقدروا يعادلوا بوفي كامل من حيث القيمه وافضل منه. علاش؟ اولا احنا المغرب بلد فلاحي، شتا الحمد لله. شوف ما نقنطوش من رحمه الله، ما نبقاوش نعطيو بعض لي كومونتير. الخير ربي اللي كيعرف لنا الخير راه هو اللي عالي وعالم. فالشتا فوقاش جات واش جات الحمد لله يعطيه الشتا دابا. وخصكم تعرفوا باللي الشتا دابا الربيع راه عنده لو ستريس ادريك، ملي كطيح عليه هاد الشتا راه غيديماري مزيان. غاوجدوا الناس اللي كيسرحوا، الناس رعاة الغنم، باش هادي راه غيوجدوا راسكم. الانسان يتفائل خير، غيدير زوين مع خوك ودير زوين مع راسك ودير زوين مع الانسان وربي ما غاديش يخيبنا. فالشتاء ان شاء الله غطيح، والحمد لله هي بعض المدن المغربيه منها الشمال راه باتت الليل كامله تبارك الله الشتاء كطيح، ولاو الناس الزرع البارح نشوف ان الناس راه عارفين الشتاء داخله كيزرعوا، الخير موجود الحمد لله. المغرب بلد فلاحي فيه هاد الخضروات، بان لكم دابا خيزو بالربطه وغيبان لكم اللفت وغيبان لكم اللفت بالانواع ديالو. هاد الاغذيه هادو بالضبط اللي يشجعونا اننا نهضروا عليهم من جهه اخرى. من جهه ثانيه هي الناس اللي كيقلبوا على الجانب المادي. راه شوف، راه تاخذ تاكوس وتاخذ هذا الغذاء طبيصل صغير من هذه الاغذيه هذه اروع لك من 20 ولا 30 تاكوس اللي غتاخذوا انت ربما الشهر كامل. علاش؟ هنا فين خصنا نعرفوا ونفهموا الجانب ديال التدبير الغذائي عندنا والاقتصادي في المنزل ديالنا. هذه اغذيه اولا كنمشي للسوق كنلقاها بثمن رخيص. علاش؟ لان وقتها. ثانيا القيمه الغذائيه، وانا غنهضر على الفوائد ديالها، لا تعد ولا تحصى. انا ماشي اثني على بعض الناس، حنا ثقافتنا احسن من العديد من الثقافات، لكن ما فيها بس للتذكير. اليابانيين لاحظوا، اليابانيين ما عندهمش السمنه بزاف. سالونا بزاف الناس تسالوا علاش، انا نقول لكم علاش. جوج الامور، هما كياكلوا بعض الامور اللي احنا بالنسبه لنا ما داخلاش في الجانب الديني ديالنا، مي جوج امور عندهم. الامر الاول انهم ما كيقليوش، حتى انهم ما كيضيفوش الزيوت، لا يضيفون. احنا ماشي مع هذه المساله. نعم احنا زيت الزيتون نعم نضيف، ما عندهم زيت الزيتون، خصو يجيبها بدوفيس. المساله الثانيه كياخذوا لي زاليمون لاكتو فيرمونتي، هما والاخوان الاتراك. لاحظوا الاتراك كيديروا لا لاكتو فيرمونطاسيون باقي الان دابا، وباقي تشجيع، وكيديروا قنوات ديال الطبخ ما كيديروش فيها الكيكه، ما كيديروش فيها كيفاش، لا كيديروا فيها ثقافتهم الغذائيه بالعواد، يطيب بالعواد. ولاحظوا فيهم كيديروا لا لاكتو فيرمونطاسيون. هذه مساله مهمه بزاف. ندوز للفوائد. الفوائد لا تعد ولا تحصى، لكن اللي استحضرت انايا غادي نتحدث عليها. الفوائد هو ان العالم الان دابا
العالم، كنت هضرت انا في العديد من الحلقات، قلت لكم باللي اي مؤتمر في العالم الا وغتسمع الميكروبيوت، غتسمع البكتيريا النافعه. هذه دائما غتلقاها في لي كونغري، غتلقاها في المؤتمرات. الامعاء ديالنا دابا جرثومه الحلزونيه، قولون عصبي، غده درقيه، مالادي دو كرون، قولون تقرحي، امراض الكبد، الشحمه في الكبده، عناصر غذائيه ناقصه بما في ذلك مشاكل غده درقيه، مشاكل فقر الدم، هادشي كامل جاي من نقص العناصر. هاد الاغذيه هادي سمعوا بالبروبيوتيك والبريبيوتيك. الشيء اللي جاب البروبيوتيك والبريبيوتيك هي الاجداد ديالنا. هذا بروفي دانفونسيون، براءه اختراع يجب ان تحتفظ وتبقى خاصه بالبشريه. شنو هو البروبيوتيك؟ غذاء فيه بكتيريا. شنو هو البريبيوتيك؟ غذاء البكتيريا. فمي تسمع بريبيوتيك عرف غذاء البكتيريا، بطاطا حلوه، بطاطا قصبيه، تفاح، يعني البيكتين اللي كيف التفاح. مي تسمع بروبيوتيك بكتيريا. اول يعني بروبيوتيك في الكون كان هما هاد لي زاليمون لاكتو فيرمونتي، وداك الشيء مصير. انت مي تاخذ حامض، الا كنتي كتقلب على شي مكمل غذائي فيه البروبيوتيك، خذ الحامض، خذ الحامض مصير، خذ الجزر مصير، واخا. فالفوائد غذاء، هاد الفوائد ديال هاد الاغذيه مصيره، غذاء يشتغل لصالح البكتيريا النافعه في الجسم، يسمى بغذاء مدعم اللي هو بروبيوتيك، وغذاء كيغذي البكتيريا النافعه كيتسمى بريبيوتيك. النقطه الثانيه هو انه غذاء اكثر امانا. سبحان الله العظيم، هنا تكنه عسكريه كتحمي هذا الغذاء. انا قلت لكم راه تاخذ اللفت تقدر تلقاه كونطاميني، تلقاه بكتيريا ضاره، هكا اللفت ما مصيرش، تلقى خيزو ما مصيرش، الحامض ما مصيرش. بالحق الا كان مصير وكانت التقنيه ناجحه فهو غذاء اكثر امانا، لانه شنو فيه؟ فيه لاسيد لاكتيك، فيه حمض اللاكتيك. تسمعوا حمض يعني حمض المعده فيها حمض اللي كيحميها وكيحمي من البكتيريا الضاره. هذا الحمض اللبني هو مبيد للبكتيريات، سبحان الله العظيم، فقط الضاره. شكون علمه؟ هذا خلق الله. فتبيد البكتيريات الضاره، ولا وجود، عقلوا، لا وجود لبكتيريا ضاره في غذاء مخمر ناجح. شفتوا شحال زوينه هذه المساله هذه؟ واخا. النقطه الثالثه، البكتيريات تتغذى على عناصر غذائيه اللي كاينه في الغذاء. هذه دونون وين هي كنعطيوها حنايا مثلا الجزر، كنصيروا شنو كنديروا حنا؟ كنديروا والو، قرعه نديروا فيها الماء ونعرفوا حنا نهضروا على التقنيات الماء والملح ونسدوا، ما درنا والو، درنا 1%. شكون اللي كيشتغل 99% كامله دارت هذه البكتيريات. فالبكتيريات تتغذى على عناصر غذائيه اللي كاينه في هذه الاغذيه هذه، وكتعطينا فيتامينات ومعادن، عقلوا عليها، بيو ديسبونيبل، سهله الهضم. فالغذاء العادي مثلا انت الا خديتي الجزر العادي، ماشي كنقول ما تاخذوش، ولكن الا خديتي الجزر العادي كياخذ طاقه في الهضم، كياخذ طاقه انزيميه. بالحق الا خديتيه مصير كياخذ والو، كيعطيك كلشي، كتكون الاستفاده 100%. التصيار ولا الحاجه مصيره كتنقصنا شكون نابيل حنايا اللي كنسميوها الناس دابا اللي كدير البوز في علم التغذيه، واللي برنامج الصحه والسلامه كان من البرامج الاولى عالميا اللي هضرت على ليليكتين، باش تعرفوا. واخا ليليكتين هضرنا عليه في برنامج الصحه والسلامه هذه سنوات. فكاينين في الاغذيه كيتسموا لي زونتي نوتريمون. شنو هما هادوما دارتهم النبته كنظام مناعي ديالها، منهم لي ليكتين، لوكزالات، لي فيتات، لي كواتروجين، لي سابونين، لي فيتوستروجين، لي طانا، لي غالاكتوزيد. هادوما كاملين كاينين في الغذاء. باش نقصوا من هاد لي ليكتين، دابا تصور اختي سكينه، الناس كيقولوا خصنا نحيدوا لي ليكتين. شنو معناتها؟ تحيد جميع الاغذيه. الناس اللي كيقولوا ان ريجيم سون ليكتين غتحيد جميع الاغذيه. حنا لا، حنا كنقولوا خذ الغذاء الموسمي. الغذاء الموسمي ما فيهش لي ليكتين بحال الغذاء اللي خارج الموسم ديالو. فهادوما لي زونتي نوتريمون. مي كنديروا اغذيه مصيره، هذا الفسيفساء اللي غيكون عندنا في بيت الخزين، فكتاخذ غذاء اللي حنا سون اونتي نوتريمون. واخا سهل الهضم، عالي القيمه الغذائيه، بكتيريا نافعه هضرنا عليها، تغليب البكتيريا النافعه. شوف، الا كانت عندك بكتيريا نافعه في الامعاء اكثر من البكتيريا الضاره، مستحيل شي نهار تكون عندك جرثومه حلزونيه. عقلوا عليها. انت دابا الان كانسان مشيتي درتي تحليله لقيتي ما عندكش الجرثومه الحلزونيه،
عرف عندك البكتيريا النافعه هي اللي شاده لا مان، غير تولي البكتيريا الضاره. لان شوف انت عندك جوج انواع الاغذيه، سواء غذاء غتغذي به البكتيريا لان في الجسم ديالك ديما كاينين هادو بجوج، سواء غتعطي غذاء وغيوليو عندك بكتيريا ضاره، حلاوه، المحلي، الكيكه، هاد الاغذيه المصنعه، البكتيريا. لان ما يمكنش انت تزرع الحمص وتحصد العدس، زرعتي الحمص غتحصد الحمص، فانت غديتي البكتيريا الضاره. سي نورمال غتولي عندك جسمك فيه بكتيريا ضاره، طلع جرثومه حلزونيه، كونديدا البيكون، كونديدا تروبيكاليس، الجسم ديالك هذا غيولي الارهاق، العياء. بالحق الا غديت البكتيريا النافعه، غديت انا البكتيريا النافعه، شد انا واحد الخروف، خرجت انا كنسرحو كنهدي، غيجي العيد غيلقى الخروف واجد الحمد لله. علاش؟ داك الشيء اللي عطيت انا كنحصد النتيجه ديالو. فملي كنعطيو هاد الاغذيه كنغديو وكنغلبوا البكتيريا النافعه على البكتيريا الضاره. انت اصلا ملي كتاكل راه جو كتغلب النافعه على الضاره ولا الضاره على النافعه. احنا المغاربه كنقولوا مصير، كنقولوا مخمر، كنقولوا هاد الامور هذه كامله. شنو ممكن نديروا حاجه مصيره؟ عقلوا عليها هذه. شنو الحاجه اللي نقدروا نديروها مصيره؟ لان غدا نهضروا على موضوع اخر انا نشير له. كاينه الاغذيه المصبره اللي خصها طيب عاد تحفظ، وكاينه الاغذيه المخمره. مثلا القاعده كتقول ان الفواكه ما كنصيروهاش لان كيتكون الايثانول. ولاحظوا بعض الناس اللي كيصوبوا يعني كيصوبوا خل التفاح ردوا البر، تقدروا تكونوا الايثانول. انا خل التفاح كيخلعني، ماشي من حيث القيمه، لا من حيث القيمه مهمه، لكن من حيث المبيدات اللي كاينه في بعض انواع التفاح، ومن حيث بعض الطرق اللي الناس يقدر يتكون الايثانول. هذه مساله مهمه بزاف. واخا فالفواكه لا تخمر، البطاطا لا تخمر، مسألة عقلوا عليها مزيان. واخا فشني الحاجة اللي ممكن نصيروها؟ الحامض اللي كاين دابا غير الإشارة بالنسبة للخيار. الخيار ماشي وقته دابا، واخا الخيار كيكون في الصيف، نقدروا نخمروه في الصيف. دابا كاين الحامض، كاين الجزر. والجزر إلا بغيتوا تخمروه سيروا خذوا الجزر ديال الربطة. واخا الجزر ديال الربطه القلب ديالو بحال برا، حتى هو اورانج، ماشي بحال اللي بلا الربطه ديال الفريغو كيكون القلب ديالو صفر. واخا الحامض، الجزر، اللفت بالانواع ديالو، المكور، الشوفلور، الباربه، الزيتون، البصل، الثوم، هادو كاملين كنديروهم مصيرين. الحاجه اللي كنديروا لها التصبير غدا نهضروا عليها هي الفول، الجلبانه، اللوبيا في الصيف، القوق، الخرشوف. هذه حاجه اخرى، هادو ضروري خاصهم يطيبوا. فالتقنيه شنو هي؟ والاهداف ديالها راه كتكون عندنا الوفره، كيكون عندنا الاختيار، كيكون عندنا السرعه، والجميل المذاق الفريد. هذه اهم حاجه في هادشي كامل، حيت ما يمكنش نهضروا على علم التغذيه دون ان يكون حاضر المذاق. علاش؟ لانك انت كانسان خصك تستمتع بالغذاء. الغذاء خصو يكون لحظه متعه. انا هذه يعني بغيت اي واحد يضمنها الرسول، الضامن هو الله. الغذاء اللحظه اللي تبغي تاكل خصك تكون عارفها، وعلم دماغك انك ستعيش لحظه متعه. ما نحرموهاش، ما نحرموش الانسان من هذه المتعه بالخوف، وحيد هذه ودير هذه وبعد من هذه، وهذه الامور كامله. تقنيا شنو كنحتاجوا؟ كنحتاجوا بوكال، قرعه ديال الزاج، ما تكونش الغلاقه مصديه، ما تكونش مشي ناخذوا قرعه ديال الزاج. حنا ملي كنمشيو نختروا بعض الامور كنمشي نشوف انايا فوره ميكرووند اللي ما خصوش يكون عندي في الدار، كنجيب احسن ماركه ويمشي نجيب القرعه ديال الزاج. قرعه ديال الزاج مزيانين، يكونوا نقيين، نشريهم انا جداد كاع. واخا نحتاجوا قرعه ديال الزاج، نحتاجوا ماء، وغنحتاجوا ملح صافي. الماء من الاحسن الا كان ديال روبيني تغلى، لقيتوا الماء ديال المنابع افضل. علاش؟ لان اذا كان فيه الكلور البكتيريا النافعه غتكون صعيب انها تغلب البكتيريا الضاره. لاحظوا واحد الحاجه، درتي حامض مصير او لا درتي خيزو مصير، لاحظ الاسابيع الاولى غيبان لك هذاك الماء ما صافيش. شنو تما؟ هذيك حرب نايضه بين البكتيريا الضاره والنافعه. في الاخر كتغلب البكتيريا النافعه. فوقاش كتغلب الضاره؟ الا حليتي القرعه، لقيتي الخضوره، لقيتي البيوضه، داكشي غير ميه. علاش؟ لان هادشي كيبغي التقنيه. فشنا هي التقنيه؟ قرعه نجيبوها للدار، نقلبوا الفم ديالها على شي
على شي كاسخول عام تعقم بالماء الساخن، واخا هاد الامور هذه كطلب يكون فيها شويه ديال الحيطه والحذر، واخا تعقم مزيان. وهاد القرعه نحطوهم، نجيبوا الغذاء اللي عندنا نصيرو. نقدر ندير انا اللفت خيزو بوحدو، نقدر ندير الحامض انا بوحدو، نقدر ندير انا خيزو والطريفات ديال الحامض، وندير الشوفلور، وندير المكور، ونزيد معاه. انا نهضر على الاضافات، ممكن نزيدوا معاه الورقه ديال سيدنا موسى، ورقه الرند، ممكن نزيدوا معاه قزبر حبوب، ممكن نزيدوا معاه القرنفل، ممكن نزيدوا معاه الثومه. تقدر تصاوب طاجين ماشي ضروري حاجه وحده. التقنيه شنو هي؟ بوكال، قرعه، ماء، انا كنعطي لها المبادئ، وديك الشيء الاخر الانسان يتفنن. قرعه، ماء يكون مغلي ونخليوه يبرد، سينو نجيبوا الماء ديال المنابع، واخا. الملحه الحيه، شي ملحه اخرى ما غتستقلكش. الملحه الحيه القاعده كتقول، انا كنعطيكم مسائل علميه، القاعده اللي كنعتمدوها حنا في العلم هي 3%. شنو هي 3%؟ يعني انت يطرو ديال الماء كدير فيه 30 غرام، يعني 30 في الألف. انت غتعبر 30 غرام، جوج معلقات كبار مثلا، 30 غرام غديرها في يطرو ديال الماء. تقدر دير اكثر ما كاينش مشكل، لكن قل لا. علاش؟ لان الملحه هي اللي غتخلي هذه البكتيريات النافعه انها هي اللي تفوق. فضروري الماء، الملح، ونديروا واحد شويه ديال واحد لاكوش فين، واحد لاكوش رقيقه ديال الزيت فوق هذاك القريعه، ونسدوها. غير حاجه، ديروا قريعات صغار باش من تحلوها دغيا تكونسوميوها، ونسدوها ونحطوها في بيت الخزين. وغيكون عندنا ديك الساعه الحامض مصير، او الزيتون مصير، او قرعه فيها الشوفلور والمكور وخيزو والتقطاع. انا نبغي خذوا القطاعات ديال الخضر، قطعوا اشكال زوينه، قطعوا راه ديك القطاعه اللي كيحكوا فيها راه كاينه عندها واحد الموس كتقطع. قطعوا اشكال زوينه، اشكال صغيره، اشكال يعني هندسيه زوينه كيبغيوها الدراري الصغار. راه تقدر ملي تشوفها مقطعه ما تعرفهاش لفت، ما تعرفهاش جزر. نشد انا هذاك الجزر، الناس راه عرفوني علاش كنهضر. هذيك الحكاكه اللي كتحكوا فيها هذيك تقدروا حتى هي تقطعوا بها. نقدر ندير انا الباربه بوحدها، الباربه راه ممكن نديروها مصيره، ممكن نديروها غدا من نهضروا على التصبير ممكن نديروها مصبره. غير الباربه الا بغيتو حاولوا بقاو ديروها بوحدها، لان كتطلق هذاك اللون. باش يبقى لي الاخر مثلا قريعه نديروا فيها قزبر حبوب، نديروا ورقه الرند، نديروا البصل كذلك. نقدر نشد انا قريعه وندير فيها غير البصله مع الزيت مثلا، لان البصل في الزيت، والثوم كذلك، قزبر حبوب، عطريه، ونديروها في الزيت، وناخذ انا الزيت من السماء بيت الخزين هذا باش كيتلون. والاضافات انا قلت لكم تقدروا تزيدوا اللي يعجبكم. ازير، يقدر الانسان يزيد ورقه الرند، قزبر حبوب هكاك صاين، الثومه، القرنفل. انا عطيتكم المبدا العام: قرعه، ماء، ملح، ماء جيد يكون من المنبع او لا مغلي وبارد، ونديروا في القرعه ونسدوها مزيان، كوش ديال الزيت ونحطوها. تصور انت تجي من العمل تحط بصل صغيور فيه الجزر، فيه الاخر فيه شويه كيجيك شويه ديال المذاق قزبر حبوب، شويه ديال اللفت مقطع، شويه ديال اللفت الصفار، اللفت راه انواع، وكنحطوها وكناخذوها سواء عندنا سمك ولا عندنا قطاني ولا عندنا روعه. شوفوا غير حطها غير في الفم ديالك كتلقاها دغيا كتذوب هكاك، حتى الجسم ديالك دغيا كتمتص ودغيا كتهضم والجسم كيستافد منها. وشكرا للاجداد ديالنا صراحه عطاونا هذه التقنيه من اروع التقنيات ومن اجمل الامور اللي ممكن الانسان يشوفها بيد الخزين ديالو. وسبحان الله العظيم، نقطه اخيره، شي نهار ديروا هذه العمليه بحال الزيت، ملي كتدخل زيت للدار كتحس احساس زوين هكاك. عاوتاني ملي كدير اغذيه مصيره واحد 10 القريعات ولا 15 كتحس بواحد الاحساس جميل، احساس سبحان الله العظيم ما غاديش نقدر نوصف لكم اكثر ما غنقول لكم خصكم تعيشوه. كتجي من العمل كتقول انا باش نصاوب انا طاجين ولا نصاوب، لا نجيب هذه مثلا نسلق بيضه، نجيب مثلا الطول مثلا عندي مصاوب في الدار، نحط هاد الشليضات. كتشوف راسك كتاخذ واحد الغذاء سبحان الله. ملي كتاخذوا الاغذيه مصيره، شوفها الحامض مصير، الناس داروا به الطنجيه والناس ديال مراكش عندهم الحامض معسل، شي حاجه اللي هي عجيبه. كتاخذ هاد الاغذيه فريمون كتحسوا بالحياه. وهذه النقطه علاش سميتهم برو بيوتيك، خي بيوتيك، لان فيهم الحياه، كتحسوا بهذه الحياه. ونتمنى اي واحد يجرب هذا الاحساس هذا. مرحبا. وهنا غنقولوا بون ابيتي ماشي بون شونس. بصحتكم وراحتكم. مرحبا. مشكور استاذ. وحنا اكيد مازال مستمرين، اللي سمحتي نوقفوا مع فاصل ونرجعوا ناخذوا اسئلتكم مستمعين. خليكم معنا.